اهلا بكم في البشير شو. البشير شو. بشير شو. اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. لحظة معاي عزيزي، لحظة معاي. اهلا بكم في البشير شو. عقلك يشتغل. بكم في البشير شو. لاحظ معاي، حلوة جرافك، لاحظ. اهلا بكم في البشير شو. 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 لاحظ جنابك المعاني الحين، ولا لحظة. اهلا بكم في البشير شو. بشير سوق الليلة جمعة، سوق الليلة جمعة. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم في البشير شو. اهلا بكم بالبشير شو. من ساحة المعركة والدنيا محترقة علينا، أهلا بكم في الحمد لله والشكر. بسم الله الرحمن الرحيم. بيان هام: إعلان حالة طوارئ وتأهب تام والدخول في إنذار خاء، وهو إنذار معناه خرب طبولنا، حيث تعرضت قطاعاتنا إلى تنويه عسكري من وزارة الدفاع العراقية في الأسبوع المنصرم، استقر في قلب جمهورية البشير الديمقراطية، خلف انزعاجا حادا وثلاث جهال بين أوساط الجمهورية. وعلى إثر ذلك سنقوم بالخطوات التالية: أولا، تربية الجهال الذين خلفهم الانزعاج. ثانيا، الاحتفاظ بحق الرد. ثالثا، دعوة السفير العراقي في جمهورية البشير لتسليمه مذكرة احتجاج بالطور الشطراوي، حيث نحن كأغلبية وطنية لنا دائما طور آخر، طور الشطراوي، حيث الأغلبية لها طور آخر، طور الشطراوي. لا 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 بس أنت لا طور الشطراوي فعلا هو مقام الشطراوي. لا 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 لا.
بس انت بقيتي ما شاء الله تتحملين هذا الدمار السامع وقلبك قوي بشرفي. اي واحد يغثكم من السياسيين حطوا له هذا الشطراوي بالتعليقات. هذا واحد من اسلحه الدمار السامع اللي تمتلكها الجمهوريه، واللي جاي نخصبه حاليا ونطوره وما نفاوض عليه ولا نسلمه، واي لجنه تفتيش تجي ارقعهم بشطراوي اطفرهم. مجلس الامن اقلبه جلسه وناسه. رابعا، بناء على صلابة إيلينا وتجشمها وتحملها المواقف الصعبة، ولأن تنويه وزارة الدفاع نوهنا أنه إحنا ما عندنا وزير دفاع، أقرر الآن وفق مرسوم جمهوري صادر بتاريخ 19/11/2021 تعيين السيدة إيلينا السعلوسي كوزيرة الدفاع للجمهورية. احنا احسن من جمهورية العراق، عندنا مساواة بين المرأة والرجل. Mr. President, thank you for your trust. As the first Secretary of the Defense for the Al-Bashir Republic, I will not let you down. In the name of our Republic and the name of our President, if you like it or not, I will serve our country and protect you. Thank you. أنا مو نادم على هذا القرار. خامساً، لكي لا تتكرر تجاه جمهوريتنا هذه التنويهات السافرة لا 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 لا، ولكي لا تتكرر هذه التنويهات السافرة، ولكي يهاب الجميع أساطيلنا العسكرية، تقرر استعراض القوة البشيرية للجمهورية. يلا استعراض. بقلوب صادقة ومؤمنة وضمائر وطنية خالصة ودموع الأمهات في المنازل، ينطلق الآن على بركة الله الاستعراض العسكري المهيب الخاص بجمهورية البشير الرهيبة، حيث ها هي كتيبة درع الجمهورية من الدبابات تعلن جهوزيتها الكاملة واستعدادها لردع كل الأخطار الأرضية للجمهورية. لقد طاحت كتيبة الدبابات، وها هي قطاعات أبطال الداخلية تحث الخطى وتتجه يمينا وشمالا لمراقبة الأمن الداخلي، تتقدم وتعود. يبدو أنه تكتيك استخباري. نعم، وها هي وزيرة الدفاع إلينا تجهز فرقة الكشافة بسيارتهم الحمراء بقيادة بشيرية، وقد تم تنسيق لون السيارة مع بدلة الرئيس. تستمر القطاعات وتدخل فرقة التدخل البطيء. نعم، إنها تسير ببطء وترافقها دموع الأمهات في المنازل وتغريد العصافير على الأشجار. تقوم بمناورة عسكرية غير مفهومة، وها هم صقور الجوية، رجال الجمهورية، خفافيش الليل، نسور النهار، تتقدم وتعلو سماء الجمهورية. نعم، لم تسقط هذه الطائرات، وإنما هوت على العدو الغاشم، ولسان حالها قول الشاعر: طحت بس ما طحت طيحة المذلول. ومسيرات الجمهورية تعلو وتهبط وتهبط وتعلو. وكان راح وجه البنية، والله شنو أحمد دا يلعب. بطة الجمهورية تدخل على خط الاستعراض، وبطة الجمهورية كما تعرفون إنها بطة حقيقية ليست كالبطة بالعراق، يحركها مساعد الرئيس ليصبح سائق البطة، لكنه لن يصبح رئيس وزراء في الجمهورية. وها هو مفاجأة الاستعراض، وحش منقرض انقرض من الأرض قبل ملايين السنين لأنه عمل في جمهورية البشير. نعم، وها هو الرئيس يرفع له التحية، إشارة منه على عظيم المفاجأة، ويطلب من المساعدين تحيته بما يليق بمقامه، ولكن أحدهم مو يم السالفة. ارفع يدك عاليا شامخا واقفا حتى تصل الرسالة إلى الجميع.
وها هو الرئيس يطلب من مساعده أن يعيدها إلى المتحف العسكري، لكنه يغلفها بجيبه. اهلا بكم مرة اخرى. تقدرون تواصلون ويانا على المواقع المدمجة هنا، فايبر، متى، تويتر، انستغرام، يوتيوب، وعلى الايميل. الحلقة الجاية راح نسوي السحب مال الفقان، سدينا باب المشاركة، والحلقة الجاية ايضا راح نسوي السحب على احسن اغنية بعيد ميلادي تغنت، هم له جائزة. اكو اشاعة صار فترة نسمعها تقول انه العراق بلد تايه، واحنا خلال هذه الفترة اللي انتهينا بها بفقرة الاكس بداية الموسم، وطلبت الانتخابات اللي ما جايه تنحسم واحنا هسه بالثلث الاول من الموسم، وعياط الاخوه الولائيه المستمر كل موسم، صارت هوايه احداث بالعراق تدل على شغلتين، الاولى انه اكو ناس مستخفين بهاي الجمهوريه، والثانيه تعزز اشاعه انه جمهوريه العراق جمهوريه تايهه، لان ملف الانتخابات ما جاي ينحسم، وحتى نتحقق من هذه الاشاعات فاليوم الحلقه استثنائيه راح نعوف بها كل اللغوه الموجوده ونشخص حاله البلد، ونريد نشوف شكو ماكو بالعراق، لانه بكل بلد اكو اعراض اذا ظهرت راح يحميها الحشد. بكل بلد اكو اعراض اذا ظهرت فمعناها هذا البلد تايه، وانا يعرفوني بالمنطقه يسموني احمد استشاريه، وكطبيب استشاري راح اشخص اليوم الاعراض اللي جايه تظهر بالعراق، لان انا انسان مجنون بالعراق. يعني انا انسان ما اشبه العالم، بالقران العراق راح يخبرني، ما جاي امشي، انا مجنون بالعراق، اموت عليك يا عراق، يشهد الله ما عندي غير العراق. انا راح اقبض العراق، انا مجنون بالعراق. وين العراق؟ وين؟ جيبوا لي العراق، جيبوا لي العراق، اريد افحصه، جيبوا لي العراق، انا مجنون بالعراق، اريد اشوف اعراضه منين يعاني. جيبوا الله يا عراق، الله يا عراق، تعال خليني اشوف ايش بيك يا الله. اخويا ابو رافدين، اخويا ابو رافدين، ايش بيك اخويا؟ ايش بيك؟ الله الله، من مسوي بيك هيك؟ لا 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 لا، اسف شويه اخذني الحزن شويه. ايه يا عراق، منو مزعلك يا عراق؟ ليش بكيتنا يا عراق؟ بشر مو حرملة نحترق كل يوم. لا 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 لا، خلينا نشتغل كافي، نشخص اعراض البلد ونشوف، وعلى بركة الله. بالله يا عراق قول قائم خيراتك وين يا عراق؟ يعني احنا بلد الخيرات، النفط والمنافذ الضرائب وغير الجمارك، باقي الامور. وين راح؟ قل له وين راح؟ ها خيريات العراق سانته وين راحت؟ كله لغف وبلغف. والله يا اخوي صح خانك التعبير بتغيير مكان حرف، بس عادي ولا يهمك، انت قلتها صح. ما بقوا تعتب عليهم، فوقاي تعرفون عن الانتخابات، تريدهم يشبعون ما يشبعون، عبالك رؤوس مال خس مو رؤوس سياسيه. ترى هيك البلد يتيه، لازم ينحسم ملف الانتخابات لان طول، وتشكيل الحكومه راح يطول اكثر، وهذا تعثر بالديمقراطيه العراقيه وانهيار لصحتها. انت تخيل الدول اللي ديمقراطيتها قويه ومناعتها فول جاي تخلط يوم الوضعيه مرات، فشلون اذا اصلا ماكو عمليه ديمقراطيه؟ مثلا واحده من اقوى الانظمه الديمقراطيه بالعالم النمسا، بلد مستقر وما جاي يتعاركون عن انتخابات، وصار يومهم الاتي. So, dass ich mir die Statistik angesehen habe und gelesen habe, dass wir so 70-75% brauchen, dass wir die Herdenimmunität erreichen. Wir aber derzeit nur bei 63% liegen. Und da wir eigentlich diese Zielgruppe genau erreichen, haben wir uns dafür entschieden, dass wir hier eine Impfstraße einrichten. ألقح سيدي. أنت مملقح؟ مملقح؟ حتى لو ملقح سيدي. 4. اللقاح 4 عادي. كم جرعة أخ ما أخذت؟ 2. وش تريد؟ كم جرعة تريد؟ أريد أروح بيده. هي هاي الأنظمة الديمقراطية الحنينة، هي هاي الحكومات اللي تعتبر أب حنون لأبنائها.
مركز لقاح المواطن يروح بيه يلقح ويتلقح، يتعالج نفسيا وجسديا، تطلع عندها اعراض يروح يشوف اعراض، يروح ينزع وينزع التعب. هي هاي المراكز الصحية للنهايات السعيدة، مركز تحت شعار قوم وتعال، تقوم انت وصاحبك المهم روح قايم. شوف انا احب الدي دبليو ليش؟ لانه دائما يهتمون بالاشياء اللي تجيب السعادة للناس. فيينا، البشير شو، جعفر عبد الكريم، والما يصدق جعفر عبد الكريم حتى اغنية سوالكم. عايشين مختلفين تحت نفس السماء. احلى اغنيه عم بسمعها حاليا لانها اغنيه جعفر توك الجديده، اغنيه بتعبر عن الاختلاف وانتم جزء منها. فيديو صغير ارسلوا لنا اياه، صوروا حالكم وارسلوا لنا اياها لتكونوا جزء من الفيديو اللي هو خاص بهيدي الاغنيه. هسه اقول له هاي سوالف سيف جنان، المشكله هو مسوي وياها لقاءات يعني ما راح يضوج. اختلف عليه هسه يقول انا اتقبل الاختلاف ومسوي عليه اغنيه. اقول له صوتك مو حلو هسه يشغل لي الاغاني مالتي ويفشلني قدام العالم. شو اسوي؟ حبيبي جعفوري اغنيه حلوه، عاشت ايدك، اختلافك يموت، وما دام الاغنيه مالتك وتريدنا نشاركك بيها وندز لك فيديوهات فانا احب اشارك وادز لك فيديو من رحم المعاناه. شنو ما نعرف نختلف احنا؟ يلا شباب نغني. مختلفين بس نخسر صك بني ادمين بالتظاهرات نضيع ناشطين. هاي كانت مشاركتي ويا جعفر، وجديات اللي يحب يشارك بترند جعفر خليه يدز له اغنيه على هاي العناوين هنا. نرجع لفيينا. تخيل هذا بلد بنظام دفاعي وديمقراطيه شقاقيه واستفحلت يهم الفيروسات لدرجه قام يستعينون بال لا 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 لعد العراق اللي مناعته ضعيفه وديمقراطيته مهدده ويقال انه بلد تايه. خياته ايش راح يصير بيهم؟ خلي ارجع اشيك اعراض التيهان الصحي وين واصله بالبلد. شو بالله بس اريد من عندك شغله بالله. قول يا عراق. رأى عضو الصحة النيابية جواد الموسوي أن العراق بحاجة إلى 29 عاما لإكمال عدد الملقحين. الموسوي أوضح أنه مع تسجيل أرقام يومية منخفضة لأعداد متلقي اللقاحات المضادة لكورونا فإن البلاد تحتاج إلى سنوات عديدة لتلقيح 8% من الشعب والسيطرة على تداعيات الجائحة. عايشين مصابين بعد 29 سنة يما ابو صيبع نايمين وباللواء الثامن موزعين. 29 سنة يلا توصل 80% نسبة الملقحين، يعني نفس الوقت اللي تحتاجه حتى تنزل كول اوف ديوتي فانغارد من النت وانت مشترك بالنهروان. نفس الوقت اللي تحتاجه حتى يوصل العراق لمرحلة وزارة الدفاع مالته مثل ما تذكر اسمي يصير عندها قدرة وتذكر اسماء الميليشيات اللي ضربت الكاظمي. بس ليش المواطنين العراقيين بعد 29 سنة يلا 80% منهم يتلقحون؟ خوما بلد تايه والناس ترفض تلقح. شخصيا انا التقيت بشخص قال لي انا ما راح اخذ اللقاح. قلت له ليش؟ قال لي ان جيراننا، هو يسولف لهذا الشخص، جيرانهم ما اخذ اللقاح اللي هو فايزر. يقول ورا يومين هو نايم عسب اللي اجوا اهله وخروا البطانيه ما لقوه مختفي. قلت له يا معود حتى كاسبر ما سواها. قلت وين راح؟ قلت له غاب راح للشغل راح البيت عمه. قال لا والله العظيم صار له شهر مختفي من الوجود. قال فهذا اللقاح بس تاخذه لك يومين لو ثلاثه تختفي من الوجود. حبيبي عوف اللقاح هسه هذا بينهم حاليا بالقانون يصنف مفقود، روحوا بلغوا عليه مركز شرطه. ليش ما ندري؟ ليش ما ندري؟ واحد مختفي سووا له هاشتاج سووا له مناشده، قولوا لنا خلينا نطالب بايجاده. شنو بلد تايه هو الناس تختفي بيه وما حد يدري؟ زين شوفوا صفحته يجوز كاتب له منشور على العصائب. زين هو لقح بالعراق لو لقح بفيينا؟ اذا بفيينا فبالعافيه عليك اخويا، خليك مختفي لا تجي.
وهذا العرض الاخر اللي من تشوفه تقول بلد تايه، اللي هو الناس تختفي فجأة من جوا البطانية. بس يعني ما تاخذ لقاح وتختفي، يعني ما جاي اقتنع بيها. يعني ماكو واحد يختفي فجأة. احنا كمجتمع مهتم بالعلم، والمفروض بمدارسنا نتعلم، ما نؤمن بناس تختفي لانه ماخذ لقاح. شنو مدارسنا ما بيها علم؟ شو خل اشيك انت يا هان التعليمي بالبلد. ايش بيه التعليم مالتك؟ خويا ابو رافدين خير خويا، ايش بيه التعليم مالتك؟ مدارس عائلة للسقوط، ومدارس قديمة، ومدارس طينية، ولدينا كثير من المدارس كرفانات، وهذا شيء معيب جدا. يعني حمامات ما عتم، يروح عدة جيران يدق الباب. شلون؟ عدة جيران يروح يقضي حاجته عدة جيران. حمامات ماكو بالمدارس، ماكو لا للطلاب ولا للمدرسين. المدرس يروح عد جيران يدق الباب ويروح يقضي عدة جيران يقضي حاجته. حتى ما يشرب يعني المدرس من حقه. وهنا اكتشفنا جواب اين ذهبت خيات العراق ايام الجوارين. انا ضايج عبالي المدارس ما بيها علم، طلع حتى مرافقات ما بيها. اتخيل مدرس دق الباب على ابوك، طب طب لا استاذ حبيبي امر حمودي ابني غايب؟ لا. بسطله واحد؟ لا. شفته يشرب سجاير؟ لا تشك استاذ، بس شويه تعرف عندي خيات اريد اوزعهن. يلا سوي طريق الاستاذ، تفضل استاذ. وهنا لما وضعيه التعليم هيك تايهه ببلد تايه، فمنو تتوقعون راح تستعين به الحكومه المحليه كعين اعلاميه صحفيه تراقب الواقع التعليمي بالعراق؟ هسه اشيك لكم خويا ابو رافدين، قل لي منو راح تستعين؟ طبعا للامانه استاذ عبد الحسين زود بكتب لمراقبه جميع المدارس. اي مدرسه قال يعني جايكم اي مدرس فيه تقصير تجاه الطلاب، اي مدير عنده تقصير تجاه المدرسه، انه تبلغوني مباشره، وهذا كتب تخويل إلنا وجايينكم يا مدراء. هم زين طال تخويل حتى لا يخبوا العراق. والله اخوي كبلد تايه يعني مكانك كان فارغ، وهاي خطوه بالاتجاه الصحيح للاشراف على الواقع التعليمي. تفضل الاعلامي اخوي المراقب والمراقب التربوي حسين الشحماني، شوف شغلك وراقب اخوي، راقب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. هاي مدرسة المنصور، يا مدير التربية من طرقاء على راسك. بهاي العبارة بدي اقول لك، هاي مرافقات تانكي ما بيه، ايش خليتوا بالمالية لحسوها لحس؟ تانكي فوت، الجهال فروخنا وين تبول؟ وين الماي؟ تعال وين نقول؟ جاد وين تبول؟ تعال وين نقول؟ طرقاء على راسكم، وين تبول؟ مدرسة بها 1000 واحد، وين نقول؟ وين تبول؟ حسين بس اهدى، ترى المشكلة مو وين تبول، تلزم لك اي زاوية واي بطل وطريق المائية، بس حاكيني وين تهد الثقيلة. هنا النتائج نعرفها جيدا. هي هاي المراقبة الإعلامية والصحفية كما يجب، يعني هو هذا التأسيس لمدرسة جديدة قادمة في الإعلام. وين نبول؟ هم زين ما دزوا يسوي التقرير الصحفي مال فيينا، كان طب عليهم وين عاشت ايدك حسين، عاشت ايدك، مثانتك تشتغل، عاشت ايدك. نتمنى تستمر بمسيرتك الصحفية والإعلامية إن شاء الله، حتى بالمستقبل ترفدنا بمزيد من لا يمكن إعطاء أي تخويل، خاصة معالي وزير التربية أكد في عدة كتب منذ أن جئنا للتربية لم نعطي أي تخويل أو كتاب رسمي بدخول مؤسساتنا التربوية إلا عن طريق الجهات المعنية بما فيها الإشراف الاختصاصي والتربوي. إخواني الأعزاء، توضيح لنقابة المعلمين، يا أخي ما أعطانا تخويل. الأخ على يمنا طلع له ورقة قال خوننا المدير، والرجال ما خونا. يعني جايكم كل ما هنالك قال روحوا، واذا اكو امور تعبانه او رحلات تعبانه او اوساخ او ماي ماكو صوروها وانا بخدمتكم باي مدرسه. وين نبول؟ قل لي وين نبول؟ مشكله والله، وين نبول؟ يعني هي كانت المراقبه حلوه والله، انت تشيد على وين نبول؟ والله اخويا يعني هاي الضجه كلها صايره عند حسين الشحماني قال وين نبول؟ والله يعني باوع انت كوزاره تربيه وتعليم يعني وكبلد تايه، فمكانك مو فارغ سيد الوزير. وهاي خطوه بالاتجاه المو صحيح، لانه انت هيش خسرتنا اعلامي مهم كان ممكن يراقب الوضع التعليمي بالعراق وغير اوضاع ايضا.
وحتى تتأكد راح أراويك نبذة عن سلوك الإعلامي حسين الشحماني الذي ذاع صيته مؤخرا كمراسل استبوالي في قناة الولاء الولائية لصاحبها شاكر أبو تراب التميمي، اللي راح يجي السرة بس مو هسه، هو وزيد الطلقاني وسعد كمبش اللي راح أعيد بيهم أمجاد غسلة الجمعة وسويهم نرجع لحسين الشحماني. أنين ورنين هو مرد اللي حتى يلبقني هاي القحة هاي القذرة ما ادري يعني عوائل وين، امها وين، ابوها وين، يداعي متزوجه مزوجته واحد مثله. فضحتينا يا ام الاكراد، فضحتينا برك. انطمروا قاعده بالبيت نص الزلم تباتين عني وعني تمشي القحبه قحبه مليانه من القواده. لو هاي ايناس قحبه بغداد توها مسويه نحف كبره نافقه. تقول انه حسين الشحماني مو مثقف، حسين الشحماني انا طبعا مو مثقف جنسيا تقصد. اي والله يعني هي بوله. انتم مثقفين، انتم قويدك جيوش الكترونيه من بعض العاهرات. بنيه العرب هذا النوع الصواني هسه حط رجله بالرضعه. واني اقول ليش قناه الوطن الولائيه جابته وشغلته بصفه اعلامي يمها. وزاره التربيه وين ماكو واحد ما متر يجيبوه. ابو وسيم معلم حسين الشحماني. تعال حسين، دا تشوفنا هنا ايش قد ننتقد تصرفات وننصب على الناس ونشاقه وياهم ونلعب بيهم طوبه، وهذا اللسان مو كلش يعني، بس ما نتهمهم بشرفهم ولا نحكي على اعراضهم ابدا نهائيا. ليش؟ لانه ما يصير يا ابويا، عيب هاي السوالف. من تريد تنصب او تنتقد واحد احكي على تصرفات اللي دا يسويها بالمجتمع، حياته الشخصيه والطعن بالاعراض. اولا هذا مو شيء اخلاقي، وثانيا هذا الشيء حاسب عليه القانون. بس انت ماخذ راحتك لانه بلد تايه. انت مو بلشت مهتم بمحاربه الهوائش المقدسه؟ وروح شوف لنا وضع المطايب والله وين وصل بالبلد. تقارير صحفيه تتحدث عن انخفاض كبير باعداد الحمير في العراق دون معرفه الاسباب. انا اقول لك ليش انخفضت اعداد المطايا، لانه خسروا بالانتخابات. بالانتخابات الطبيعيه، خسروا بالانتخاب الطبيعي، يعني ما بيه شيء، مو الانتخاب التشريعي. لان مستحيل اكو مطي يصدق انه الميليشيات مؤمنه بالديمقراطيه. هو مطي شو فهمه؟ والمطي اللي ياخذ على روحه خليه يتفضل يقيم دعوه. انا بالنسبه لي رجال مناصر لحقوق المطايا، وصار لي موسم هنا موسمين هنا انا اصيح عمو صباح المطي وين؟ هسه مو المطي وين؟ المطايا وين؟ خما بلد تايه هو وتضيع بيه المطايا وما ندري بيها وين. ليش صار انخفاض باعداد الحمير؟ خير خما اكو شيء. يعني شكل قصوا همبرجر؟ يعني همبرجر ابقى نوعيه، احنا هذا ما تصدرون اياه كله من هذا؟ كله من هذا عيوني. والله والنعم. اي والله خالد. والله طيب طال هذا. تدللون والله خالد. اي والله. يابا يقول القص واللحم اللي ببغداد كله نصدر لكم اياه من هذا. مزاد لبيع لحوم الحمير بالعراق. ها؟ شنو؟ منو؟ ها؟ ايش قال؟ حسام منو؟ اوف هسه قعدت الامور احصان ومطي مو حصان قعدت. المشكله الشاب العراقي من يدخل مطعم ينزل شيشين كباب ويجي الشحن. هسه تاكل لحم مطي بيها مجال، بس تاكل شحن مطي هنا صدمه. عاشتكم على اهل المطاعم ذولا تذبح مطايا، عقلكم يزقط. بس السؤال المنطقي هنا، ليش مزاد لبيع لحوم الحمير؟ لوحه فانكوخ هو. هسه لحم العجل ينباع عادي، لحم الغنم ينباع عادي، لحم المطي ليش مزاد؟ جمع علي غلام مو سمعت مزاد وتروح تشيت، هذا مو مزاد عمله، مزاد مزاقط. اما السؤال المنطقي الثاني، فمطاعم العراق تسوي كباب طيب، يعني اذا لحم المطي هنا لازم يعني هو هذا اللي يستخدم، فلازم نغير وجهه نظرنا تجاه المطي بصراحه. ولاحظ جنابك المعاني المطائيه، لاحظ المطايا راح يخلصوها جماعه المطاعم، والبزازين راح يخلصها شيخ علي، هم زين الكلاب ما حد بحالهن، بس ركض وراهن العزيز شويه وعافهن. لو همات وضعهن تاه بالبلد التايه، خير ان شاء الله. تمكن المخترع الواسطي الدكتور مظفر داوود سلمان من تصنيع جهاز يعمل بتقنية الترددات يستطيع توجيهها على الكلاب وطردها من أماكن وجودها، والتي تحاكي طبقة الكلاب والذئاب لتوجيهها إلى الأماكن المفتوحة وطرد الكلاب من المناطق السكنية. هذا الجهاز صراحة جهاز يستعمل تقنيات إلكترونية تؤثر على الكلاب والذئاب والحيوانات الأخرى. عند استعمال حالة واحدة لمدة
نصف ساعة ابتعدت هذه الكلاب عن المدخل لمدة أسبوع إلى أسبوعين لم تصل إلى هذا المكان. عاشت ايدك دكتور، اختراع مهم، جديات مو شقة، صفقوا له صفقة. بس ما دام تفتهم بهالاجهزه وجبتوا الجهاز شغلتوه نص ساعه وشردت الكلاب اسبوعين، احنا عندنا احمد عبد الساده صار لنا اسبوعين ما شايفين، تعتقد مشغلين يمه جهاز جديد لطربة الزبابيك؟ اخواننا من غير دول اللي وما جايين للعراق بعد اكيد راح تستغربون ليش قاعد نخترع جهاز يطرد الكلاب. مفترض كائنات لطيفه نحبها ونلعب وياها وعايشين مختلفين. لا الكلاب عندنا بالعراق تعض جهال، والجهال متوليهن طابوق، والشرطه من تريد تحل الموضوع تجي ترميهن طلقات بالشارع بعمليات اعدام ميداني، جديات مو شقه. يعني من تكتشف جهاز يطردهن وبس فهاي رحمه من الله، الف الحمد لله والشكر. احنا ناس عايشين مختلفين متصالحين مع انواع محدده من الحيوانات، الطلي الهايشه، يعني ايش شغلات هاي اللي. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد المناشدات الكثيرة من أهالي منطقة شارع المعمل، قامت مديرية البلدية اليوم حسب توجيهات السيد مدير البلديات بمصادرة الأبقار الموجودة وترعى في الجزر الوسطية، ونناشد جميع أهالي المنطقة بعدم إطلاق أي حيوانات، وبخلاف يتم اتخاذ الإجراءات القانونية الصارمة بحقهم. يعني مو كلش متعايشين ويا الهوايش. أقدم لكم مديرة بلدية الكوفة أداة حملة لمكافحة انتشار الهوايش التايهة بالبلد التايه بواسطة كيلة الشفل، يركضون وراهم بالقوط ويشيلوهم بالشيلة ويشمروهم بالبودي. الهايشة قاعد تنشال بالشفل وعندها كاميرا الصدمة. ها شنو منو ها شي استمن هذا لو كان حي. ها أما هنا الأخ كابوي الكوفة عايش أجواء تكساس ديركو ورا الهايشة بالحبل مدري واير. لا يابا مهرجانات الثيران بإسبانيا. الظاهر البلد تايه على مستوى الإنسان والحيوان، ولحد الآن ما جاي يحسبون ملف الانتخابات حتى السيطرة على هذا التيهان، وما بقى بس واحد يبعث الأمل بهالبلد التايه. يعني هذا العمر وهذا الشكل يخلي عند الناس أمل من تشوفكم وأنتم شيبتنا، يعني الشيبة اللي هم بالشارع كالملح في الطعام. الناس تتذكر تشوف تقول بعد أكو أمل، رغم ما أكو سوء إدارة بالدولة، بوق من الأحزاب، السلطة الفاسدة اللي دمرتنا، ولكن احنا من نشوفكم نرتاح حقيقة، لأنه يصير عندنا بصيص أمل. كذاب. العزيز قام يبث الأمل مو البؤس واليأس بين الناس. شنو؟ منو ايش قال؟ حسام منو حسام؟ أخيراً هذا البرنامج قدر يغير من الواقع العراقي ويقنع العزيز يعوف البؤس. أخيراً هذا البرنامج بدأ يقطف ثمار زرع البسمة. لا ما مصدق، اعطيني بعد، خلي اصدق، اعطيني بعد. بشرى إلى يعني نزفها إلى أبناء الشعب العراقي، لقينا أول عراقي سعيد لأن عنده كية وعنده وظيفة، متعين وعنده كية ومستنسخ جناسية يريد يسوي مال الزوجية. تمام؟ لا هسه صدق البلد تايه. العزيز يزف لنا اخبار المواطنين السعداء مو البؤساء. لا ما مصدق اني، وانتم ما مصدقين. بس هذا الجاي يصير، يعني هاي شوفت عينكم. يعني سجل يمك بنهايه الموسم من يسوي حلقه انجازات الموسم، فواحد من اهم انجازاتنا خلينا العزيز يبطل بؤس. عاشت ايدك عقلك يشتغل. اي العزيز متعين وعندك هي ومستنسخ جناسية يريد يسوي مال الزوجية. تمام؟ نعم استاذ. الحمد لله. مشكلة. ليش مشكلة؟ ليش؟ رجال سعيد بحياته ومتونس وعنده كية ووظيفة ومستنسخ مستمسكاتها بدي. المشكلة وين؟ مو بديتها صح وحياتنا صارت سعيدة. كمل بالأمل رحمة أهلك، دا أقول لك بلد تايه. أنا جاي أتونس لأن هذا حقيقة تراث. الميدان تاريخ عريق. جاي تتونس؟ جاي أغير جو هنا والله. ايش تتونس؟ هي بلكات عاطلة وسبح مقطعة. واضح يعني حال البؤس والفقر اللي تعيشه منطقة النهروان. يعني الشباب رشاد والأخ هناك بوتيتة وطماطة وهنا بصل وإلى آخره من هاي التفاصيل، وهسه تجينا تريلا يعني تدخل بينا.
برميل النفط راح يوصل 100 دولار. طيب اذا وصل برميل النفط 20 دولار هاي الناس ايش راح تسوي؟ يمكن الحج يطلع بدون بنطلون. لا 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 لا. وهسه تجينا تريلا يعني تدخل بينا. هنا بالاخير ما لقى واحد يمارس تجاه البؤس، مارسه على نفسه. هسه راح تجي تريلا تطبينه. علي امسح الانجاز. امسح الانجاز اللي سجلته قبل شويه وخليه يولي خلاص. وثمار الامل اللي قطفناها سيدي وين؟ سويهم مربى. ما رجع على الشجره. العزيز شوف، الحج اللي مسوي هنا لقاء وياه صفن، انت ليش قررت بمكاني؟ ترى الوضع اذا خرط مو شرط البنطلون يخرط وياه، ليش بنطلوني اني؟ اذا خرط البنطلون يجوز ما اطلع من البيت، ليش قررت اذا صار النفط ب20 اطلع بدون البنطلون؟ ليش؟ يعني انت هم منزعنا الفرحه وتريد تنزعنا الملابس؟ وينك واحد يطلع بدون بنطلون؟ قلنا بلد تايه بس ماكو واحد يطلع مصلغ بالشارع بوعيه. هاي الا اذا مسوي له تنويم مغناطيسي بالايحاء بحيث يتصرف وما يدري بروحه. أبركدابرا. التنويم بالإيحاء فعل اختلفت بشأنه الآراء، يستخدمه بعض الأطباء في الاستشفاء كما يمارسه بعض السفهاء، ويتلخص ببعض الأشياء: الإصغاء والإلغاء والإملاء، حالة من النوم أو الإغماء مصحوبة بإرادة عمياء فيحصل للموحى إليه احتواء. أبركدابرا. وبناء على ما جاء يبدو أننا منومون بالإيحاء. يا إلهي ما هذا النوم بالإيحاء؟ ومن جاء بهذا السحر من الخفاء؟ كافي راح أدير على قناة الولاء، واحتمال أضج وأروح للزوراء وهناك نغني علاء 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 علاء. ها سؤدد وقتك يعني بلد تايه. بتعالي تفضلي يلا ابركدابرا يلا. شنو هذا التنويم المغناطيسي؟ شنو هذا بالايحاء؟ الآن ينضم إلينا ضحية سرقة تحت التنويم السيد حيدر الربيعي، وهو من أهالي منطقة الزعفرانية. أهلا بك سيد حيدر. لحظة، هاي اكو واحد بالعراق مسوي له تنويم مغناطيسي وبايقي؟ يعني البلد تايه، المدارس تايهه، الاعلام تايه، الناس تايهه، الحيوانات تايهه، النوم هم تاه من ايدينا. شلون؟ هسه ترى هاي هيش تاهت السالفه كلش. شنو واحد منومين مغناطيسيا وبايقي؟ شلون باقوك؟ وين الحادث؟ خلينا نشوفه. وتقرب علي مجرد انه صار تماس بيني وبينه هنا، يعني شبه صرت يعني مسير بصراحه. افتح لي القاصه، حتى يمكن مبين بالتصوير انه يأشر لي على القاصه، يقول لي افتح القاصه. نعم. انا فتحت القاصه الصراحه، طلع لي المبلغ الدولار اللي عندك، طلعت المبلغ الدولار سحبت للدولار كانت جدا سريعه يعني. المشكله بهذا الفيديو مال المراقبه اللي انت نشرته وفق القانون صار لازمه عليك، بس الحرامي حسب كلامك يقدر يرفع عليك دعوه تشهير. وتتخيل يعني اذا تروح هسه القاضي تقول له سياده القاضي اني انطيت فلوسي بكامل قواي العقليه، ودكم تعتقلون اللي انطيت الفلوس لانه كان نومي مغناطيسيا. اول خيار قانوني يتخذ القاضي وياك ينومك بالتوقيف 3 ايام. فالمهم منوميك مغناطيسيا، لان موضوعك يتحول من سرقه الى ازعاج سلطات. ماكو فقره على التنويم المغناطيسي بالقانون العراقي. بهيك اسلوب صراحه يعني جديد على الشارع العراقي، رغم انه كنا نشوف في بعض الاحيان بمواقع التواصل الاجتماعي، لكن ما كنا نقتنع به صراحه، لانه نقول فشي خيال، وانا صاحب القضيه صراحه ما مقتنع. نعم. مدى القى تفكير الموضوع، انا بصراحه من يسالوني اقول لهم فيلم هندي يعني. لا ليش قاعد تحكي لنا اذا تعتبره فيلم هندي؟ ناقصين تيهان بالبلد احنا يا اخوي، يا حيدوري يا حيدوري يا صدق كذب يا حيدوري يا اخوي. هسه انه بيسمعك نور المالكي يابا وين موازنه مال 2014؟ والله ما ادري كانوا منومين مغناطيسيين. هسه انه يسمعوك الميليشيات يابا ليش سكيتوا الناشطين؟ ها والله ما كنا نايمين مغناطيسيا. هسه قاعد ناشكوا منو خطي الله يرحمهم خطيه. شوف اخوي انت الظاهر مسوي لك عمل تابعه سحر، وما دام العراق ما حل مشكلتك لانه بعدها ما حل مشكله الانتخابات ولا حل اي مشكله، وهاي مشكله على قولة العزيز. فهنا انا ابحث لك عن علاج باعتباري طبيب ولابس يعني مثل ما تعرف اليوم جايب هاي و بالله بس شوفوا لنا شنو علاج السحر والتابعه وهاي الاشياء، يعني ما عندي معلومات قيمه بهاي القصه. هاكر دبادر ها هاكر دبادر. اوكي. فوائد كثيرة لحليب الجاموس كغذاء ودواء لأمراض مختلفة، منها البوسفار ونقص الكالسيوم، فضلا عن معالجة المصابين بالسحر والهلوسة. حليب الجاموس يعالج المصابين بالسحر والهلوسة، يعني مو القيمة. يعني أنا كنت أريد أطبق ويا قناة زاغروس لأنه إجا بها قرار معاقبة من هيئة الإعلام والاتصالات. طالعين زاغروس يقولوا لك حليب الجاموس يعالج السحر.
اصير ناقص هسه واطبق ويا هيئه الاعلام والاتصالات؟ ما تراهم. عاشتيتكم قناه زاغروس على هذا الحل والعلاج الطبيعي، مع احترامنا لكل شيش كباب وشحم اكلناه. اما اني كطبيب واستشاري، فبعد عثوري على هذه الاعراض بجسد العراق ابو رافدين، فاحنا تاكدنا انه هاي اعراض مال بلد تايه، وحقيقه يعني نتائج الفحوصات تقول فعلا انه هذا البلد تايه، وهاي يعني مشكله، وعليه لازم ينحسم ملف الانتخابات وتصير عندنا حكومه حتى تضبط التيهان اللي بالبلد. اما شلون تحسم الانتخابات ونحسم الانتخابات، فهذا اللي راح نعرفه بالجزء الثاني من هذه الحلقه، خليكم ويانا. اكو قصه فد مره طشت تقول لك بعام 1970 وتحديدا شهر ابريل، مزارع استرالي اسمه لينارد كاسلي اعلن نفسه ملك على مزرعته وشويه مزارع مجاوره له وسماها مقاطعه هات ريفر. اعلانه كان احتجاجا على قرار حكومه غرب استراليا اللي كان يحدد الكميات اللي تنتجها المزارع سنويا من الحنطه، فاعتبر كاسلي قرار جار وقرر يسوي دوله بوحده، وبالاخير الدوله شنو الدوله؟ وصيلت قاع. الحكومة الاسترالية باعت له صفح وقالت هذا زعطوط ولبسوه، وهنا صاحبنا مسكت من شاف روحه ملبوس. رجع عام 1977 واعلن الحرب على استراليا، وهنا الحكومة هم لبسته مرة ثانية عادي، ولأن ما اجوا حاربوه اعلن انتصاره واستقلاله وحده مثل الخبل. وبغض النظر عن مدى دقة هاي القصة، لأن احنا مو برنامج تاريخي، بس هذا نفس الشيء اللي دا يسووه قسم من اللي خسروا بالانتخابات، لا هم سياسيين ولا عندهم مناصب ولا حصلوا مقاعد، وقاعدين دا ينطون اوردرات وتوجيهات وملبوسين، ويوم يعارضون ويوم يوافقون وهم ملبوسين، يوم يعرضون مشاكل ويوم ينطون حلول وملبوسين وداعتك ما حد بحالهم، لأن ببساطة خسروا بالانتخابات وما لهم أي تأثير سياسي، بس مصرين يصيرون مثل صاحبنا الأسترالي، لازمين أشباح ودي يتعاركون وياها ويسوون وياها اتفاقيات ويعلنون نصر عليها لحالهم وما حد يمهم، لأن شعورهم كونهم ملبوسين تقريبا شعور اللي عنده قبض. اهلا بكم مرة اخرى. انتهينا بالجزء الاول من الحلقة من تشخيص ان العراق حاليا بلد تايه. هاي جزء بسيط بالمناسبة، هيك سوالف يعني اكو اشياء بس هاي هيك على السريع. حاليا كل بلد تايه لانه الهوسة اللي موجودة تقول انه هذا بلد تايه. وهسه وصلنا للبحث عن حل او علاج، وانا هناك احمد استشارية اجرح وداوي اخذت على عاتقي كتابة راشيتة الحلول لكم من خلال الاستعانة بالاخوة الخسرانين بالانتخابات. العملية السياسية، تفضل عراق دير بالك عليه، هاك كوش دير بالك عليه، الله عليك. العملية السياسية الآن دخلت بإمساك، انسداد، إمساك، ومو مال نوديها للجوارين وتجي، لأنه الجيران هم اللي يخرون يمنا، هاي مو مدارس. فشنو تحتاج العملية السياسية حتى تنهي التيهان وتمضي بالبلد إلى الأمام؟ أقولها بملء فمي، البوتوكس السياسي موجود والفيلر السياسي موجود، وممكن ندخل العملية السياسية في عملية تجميل نجملها ونطلعها بشكل لائق لكل العراقيين ونرضي كل الأطراف بما فيهم الخاسرين، ونمضي بالبلد للأمام إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. البوتوكس السياسي موجود وعمليات تجميل موجودة. نجيب مثنى سامراي نسوي له قص معدة، ونجيب قيس الخزعلي نشيل الهالات من جوا عيونه، والحلبوسي نشد له فينيرز، حسين نمونة نسوي له تكساس. شني ما يستاهل تكساس هو؟ شني امريكا غالية عليه؟ صدق الشيخ الزقزاقي. لا خالي لا، احنا نحب العملية السياسية على الطبيعة بدون فيلر ولا بوتوكس. واذا كلش قافلين على الموضوع فانا عندي لكم حل، ما اعوفكم ايش تايهين يعني. هاي الهوسة مالتي ويعني بدل ما يصرفون فلوس على الفيلر والبوتوكس، سووا جروب مال فايبر للعملية السياسية وعوفوهم براحتهم يخلون فلاتر، لانه فايبر راح تسوي لنا فلاتر خاصة بالبشير شو. حتى تعرفون احنا جمهورية صدق موت ملعب، ولكن اذا مصرين على عملية تجميل وبوتوكس وفيلر فانا رجال ما اتهرب من المسؤولية. وصلتوا طبيب ومجهز روحي وافتن بالتشخيص، ويسموني بالمنطقة احمد بيوتي. يلا راوني حلولكم التجميلية حتى نكتب الحل العراقي الجريح. هاي الراتشية تريد ترسها اليوم. استقبل الأمين العام لحركة عصائب أهل الحق الشيخ قيس الخزعلي في مكتبه ببغداد ممثلة الأمين العام للأمم المتحدة في العراق جنين بلاسخر. مفارقة أخرى تتمثل باللقاء اللي جمع
الشيخ قيس الخزعلي مع ممثلة الأمين العام للأمم المتحدة جنين بلاسخارت. بلاسخارت في بيت الخزعلي. جبر الخواطر يخلص البلاد من شر المخاطر. بوخارست ممثل الأمم المتحدة. نعم. وبالنتيجة عليه مسؤولية كبيرة، وواجب أنه مثلا تتصل وتتجه وتزور أغلب الأعضاء الكتل السياسية والأحزاب. أستاذ، أولا بوخارست هاي مو ممثلة الأمم المتحدة، هاي عاصمة رومانيا. ثانيا أنت منو؟ رابعا قيس الخزعلي ملتقي ببلاسخارت؟ ها شنو؟ منو؟ ايش قال؟ قيس منو؟ أنا اللي عرفته من الأخوة الولائيين إنه بلاسخارت تزور انتخابات، بس مال الزور قيس الخزعلي لا. ليش؟ شلون؟ قيس الخزعلي مصنف على لائحة الإرهاب، على أي أساس تزوره بلاسخارت؟ لا لحظة، هاي راد لها رسالة جمهورية للأمم المتحدة. أعزائي الأمم المتحدة، ربوا مبعوثتكم، مبعوثتكم جاي تلتقي بإرهابيين. قيس الخزعلي مصنف على لائحة الإرهاب. قيس الخزعلي أمين عام العصائب اللي عدد من أفرادها متهمين بقصف مقرات البعثات الدبلوماسية. قيس الخزعلي من اللي يدعون الحكومة العراقية إلى التغليس من ينضرب مطار أربيل والسفارة الأمريكية وغيرها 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 وغيرها. وين بدي أحكي لكم وشنو؟ وهنا عندي سؤال، هل الأمم المتحدة تدعم الإرهابيين من خلال مبعوثتها بلاسخارت؟ لو بلاسخارت جاي تتصرف بكيفها؟ خلي أحكي لكم إياها بالإنجليزي. Do you negotiate with terrorists؟ أما العصائب كانوا يقولون على بلاسخارت التالي: علاوي تمشالي على الدولاب. الواضح أن ممثلة الأمم المتحدة لديها دور سلبي وتأثير سلبي واضح. المبعوثة الأممية بلاسخارت عديمة الشرف وعديمة الضمير. ممثلة الأمم المتحدة ليست طرفا حياديا، بل هي ذات أجندة وذات قناعة خاصة. العجوزة الشمطاء هم قالت، تحدثت ممثلة الأمم المتحدة لا بارك الله بها وبوجودها هنا. بلاسخارت يعني بلاسخارت صارت هي الآمر والناهي، وعلى الجميع إعلان الطاعة للسيدة الهولندية. وما هي دور بلاسخارت مع شو اسمها الأمم المتحدة المتحدة في العراق؟ إنها تدير التزوير في العراق، ونطالب بإخراجها من العراق وطردها من العراق. لا تعرف تتظاهر، لا تعرف عليه من تحكي، وبعدين يجي قيس يدق بيكم الناقصة. فصار دقتين يدقها بيكم والله. السيرفرات اللي قال بالإمارات ورجع بعدين قال لا مو بالإمارات، وهسه بلاسخارت. وانا متاكد بعد شهر يطلع قيس يقول لك انا ترى ما معترض على نتائج انتخابات على 2018 بدنا نحكي. لا مو هاي الانتخابات، هذول ليش طالعين يتظاهرون؟ هذول ضد القانون، جوكريه هذول عملاء. اما بلاسخارت. فاكرر سؤالي إلها بعيدا عن الشيخ اللي قال حلال، انت ليش ملتقي بقيس المتطرف المصنف على لائحة الإرهاب؟ أنا شفت الأخ قيس الخزعلي، ما شفته متطرف حقيقة. شفته يعني بشكل شخصي قصدك بلقاءاتك وياه ما تشوفه متطرف، لو سلوكه السياسي غير متطرف؟ لا شفته شخصيا، قعدت وياه شفته أنه منفتح يا طلع قيس open minded عزة، والمتطرفين عبالهم قيس متطرف ويحبوه. شوف اياد علاوي، احنا اللي متاكدين منه جماعه قيس من الزمن واحد المايندد مالته يصير اوبن، بس قيس اوبن مايندد هاي ما متاكدين من عندها. انتوا بس تخيلوا اللقاء اللي صار بين اياد علاوي وقيس الخزعلي، هذا ما يدري وهذا بيضحك. والله ما ادري والله ما ادري شلون الصحه والله ما ادري شنو يعني. قعدت وياه عرفته متطرف يعني، طبطبته مثل الرقيه ولقيته فطير. هو احنا مطلعين لقب الشيخ الفطين مو الفطير. وهنا خلينا نشوف حلول الأخوة الكتائب بكل أشكالها والعصائب بأنواعها والمتحالفين وياهم وزبابيقهم. أي أنت سمعت صح، أنت اياد علاوي كان هذا قبل شوية يقول قاعد ويا قيس خزعلي وما لقيته متطرف، فمتفاجئ واو أنا كنت مفوق علي.
جيبوا الزبابيك، خلي يجيبوا لنا حل والله من الحلول لهذه الحل هذا الامساك السياسي. الجزء الآخر من الحل هو عقد مؤتمر مصغر لمناقشة مخرجات الانتخابات الأخيرة وطرق حلها وتعويض الخسران اللي خسروا، مو اللي مشارك مثلي. نجد مخرجات بالتساوي بالتعادل يعني إضافة كم نائب في مناطق معينة لبعض الجهات اللي تشعر إنه هي انغدرت. يعني قصدك نصعد لهم نواب، نفوز نواب خاسرين في بعض المناطق؟ مو خاسرين، ما طلعوا. شلون دكتور فهمنا؟ افترض جهه من الجهات عندها تتوقع عشان يطلع لها 50 نائب، طلع لها 8 نواب. شلون يصير من 50 نائب الى 8 نواب؟ فيعطوهم 1 2 3 4 يعدلون وضعهم. يعني ولو يعطيهم قعادات اوكي مشي، بس مقاعد. حل اياد علاوي هو انطوهم مقاعد بلكت يعدلون وضعهم خطيه. تحسين معيشه عندنا مو انتخابات، دار مال رعايه للميليشيات مو برلمان. وهذا كان العلاج الاول من وجهه نظر اياد علاوي، يقول لك اعطيهم مقاعد يعني علاج عنوانه عوضونا مقاعد والله كريم. ولا تنصدم عزيزي المشاهد، لا ابالك هذا الفيديو طلع بالغلط لان انا قلت زبابيك وطلع اياد علاوي الليبرالي العلماني. لا هالفتره هو فارستيرن على الشرق. حبيبي ابو ساره، انت جيت كلش متاخر، يعني كلش متاخر. لو فار الستيرن على الشرق بال 2010 من ضربوك بوري اتفهم، بس مو هسه ورا 11 سنه. لا تصدق بمقوله ان تاتي متاخرا خير من ان لا تجي احسن. بس هو دا يقول ترى كلها الهوسه مالته مال الخسرانين اللي تبت تفوز خطيه. الخسرانين اعطوهم مقعد بس ساره خطيه ساره. المشكله اذا تعوض الخسران مقاعد، لا ليش لاعبين؟ شو بلد تايه هو؟ يعني العراق خسر ويا كوريا قبل 3 ايام 3 أهداف، اذا سوى اطار تنسيقي واعترض عن النتائج وطوا 3 أهداف ما مهدفين، لا علي من لعب ويا كوريا وتعب الناس وهلك اعصابنا واعصاب اهلنا بالمتابعه. واذا سويتوها وانطيتوا العراق 3 أهداف فما راح تسجل رسميا لانه كوريا مو بلد تايه. اي يابا علاوي، اي يابا خسرته فانزوجته فضجته فزبكته. اي يابا خلي اراويك شلون الزبابيك دا ينطون نفس الحل مالتك. احنا الكتل في الاطار التنسيق وبقيه الكتل انه يصير موضوع تسويه بينها وبين المفوضيه بانه تكون عدد المقاعد يعني كل كتله تاخذ استحقاق. الحلول، واحد من الحلول مثلا المهمه اللي الان قاعد يدارسوها انه يابا انتم راعوا مساله النسب المشتركه في الانتخابات، يعني بمعنى التيار الصدري اشتركوا من عنده 800 وشويه ألف يعني يعطونا مقاعد ناخب. فتح اشتركوا 650 ألف ناخب. دولة القانون 550 ألف ناخب، وهكذا. أنتم حتى تبعدون التهم انطوا النسبة الحقيقية من خلال نسبة المشاركة. المسألة بسيطة، لا تعدوا أكثر من أنه تنازل عن 10 مقاعد من هنا و10 مقاعد من هنا وتنتهي الموضوع وينتهي الجدلية وتشكل الحكومة. طيني مقعد، طيني حبا، طيب بروح موتاكم، طيني مقعد، بروح أنا أموت على وهنا خليني أشرح لكم ليش الزبابيك يريدون مقاعد. القصة باختصار يقول لك نلغي قانون الانتخابات، تعطونا مقاعد على عدد المصوتين إلنا، بس المشكلة حتى إذا أردنا نمشي وياهم بهذا الطريق هم راح يخسرون. ليش؟ لأن أكو أكثر من 1,700,000 صوت إجت للمستقلين. يعني إذا لغينا القانون الانتخابي ووزعنا المقاعد على عدد الأصوات راح يصعدون المستقلين أكثر من الموجودين حاليا، وراح تقل مقاعد الفتح والمالكي ومقتدى والحلبوسي والباقين. بمعنى الخسرانين حاليا بالانتخابات إذا التزموا بالقانون راح يخسرون مثل ما هو الوضع هسه، وإذا رفضوا القانون وحسبوا المقاعد على الأصوات هم راح يخسرون. فبالحالتين خسرانين. فعوفوا سالفة عوضونا مقاعد على قد أصواتنا، بعدين شنو هو قانون لو خريط لو هي هوسة يعني بدي أفتهم والله العظيم شنو التيهان هذا، شنو جديات والله يعني ما هذا ما يشتغل، هذا ما يشتغل. هذا الكل يعلم أننا نقف على شفا حفرة من الانزلاق، يجب إشراك كل المتخاصمين على الأقل في السلطة التنفيذية. المقولة أو التغريدة اللي نزلت من أحد المستشارين السابقين في رئاسة الوزراء بأنه سيعطون 6 وزارات للإطار التنسيقي، ما يعني ما أقدر أصعب هذا الأمر. لا أكو تسوية نعم، مش قد وزارات قال بعدني ما أعرف. على الكتل السياسية أن تقبل بما جاءها من أصوات وتشرع في تشكيل حكومة وتخدم الشعب، فالأولى بهذه الكتل اليوم أن تتفق وتتقاسم الكعكة فيما بينها كما اعتادت وتأخذ المناصب. مقاعد تعويضية. كان معكم حل بعنوان رضونا بمناصب. ليش يعطوكم مناصب وانتم خسرانين؟ لا
لك ابني الفكرة من كونك خسرت بالانتخابات حتى ما تلزم مناصب. الناس من خسرتكم بالانتخابات خسرتكم حتى تلزمكم الباب، مو تلزمكم مناصب. المشكلة الأكبر اللي تسووها هسه يأكد لنا انه انتم ما تستاهلون مناصب، لان جاي تخيرون الناس. لو تعطونا وزارات ومناصب لو نهدد السلم الاهلي، واللي يهدد السلم الاهلي هذا المفروض مكان السجن مو يحكم وزارات. فانتوا هسه ما تستحقون مناصب، تستحقون الواحد يبقى ناصب عليكم، لان قلبتوها قاعده مال عشاير مو دوله. اقول لك يا بجلفي، الجماعه يريدون قاعده وفصل وشنو الي ما بعد الانتخابات. يعني من تشكل الحكومه اللي ما ماخذ اصوات وما فايز وما عنده مقاعد برلمانيه يريد حصه، هو ما تواجد بالانتخابات على مبدا انه الانتخابات شيء والدوله شيء، المعارضه شيء والوجود في الدوله شيء. هذه طبعا اسلوب اوجد احد المفاصل السياسيه في العراق في عام 2014. يعني انت خسرت انتخابات ارضيك بمناصب؟ نعم. ارضيك بصفقه سياسيه؟ هذا مطروح في كلام وطيات كلام الكثير من القوى السياسيه. لحظه اوقف، خلي اقعد عوج واحكي عدل. اوقف خل اطق بسبحه السندلوس ما دام صار بها عشاير واني شيخ. يا الله، انا كشيخ ارفض هذا الحل، لان بناء على العلاج اللي يطرحوه الزبابيق وجماعتهم اللي حسب ملف الانتخابات، فهنا راح تكون عندنا احسن راشده طبيه اذا تنفذت راح بالشيء اللي اسمه عمليه ديمقراطيه. احسن راشده طبيه تبقي لك الميليشيات مسيطره على الدوله، على الوضع المنهار، على الحشد اللي ورا $2 مليار بالسنه بدون رقابه ولا تدقيق، حتى يبقى البلد تايه من ورا ناس ما يريدون يعترفون بالخساره. تقول انا الخطا بي، اقول انا عندي سلبيات، تقول عندي سلبيات. يا جماعه موتكم، اعترفوا مره ما قدمتوا لجماهيركم، ما قدمتوا قواعدكم الشعبيه، ما حرصتوا على انه تريحون المواطن مالتكم. هذا اسمه بالشقه وغل ايدك. لاحظ الشفصات، لاحظ البلد التايه جنابك، لاحظ. وبنص هذا التيهان اللي بالبلد فنكم الشعب العراقي من وجهه نظر قناه الانوار بمن مهتم وش جاي يسوي. احذر، اتحداكم تحذروا، اتحداك هسه تقول لي قناه الانوار تقول الشعب العراقي بايش يفكر. بالاضافه الى انه ليش هو من كان رئيس دوله الولايات المتحده الامريكيه ترامب كان يفرض عليهم الاتوات قوه بانه خاقاني وما خاقاني، ويجي يسحب من عندهم فلوس ما انزل الله بها من سلطان، وعلى انه بسد قضيه محمد بن سلمان انه لا يعتبر هو المجرم في قضيه خاقاني. ادري بكم قاعد تسالون هذا الحجي عليه من جاي يحكي منو ترامب منو خاقاني، بس هذا مو موضوعنا ولا موضوعنا الحجي، هذا موضوع قناه الانوار اللي كاتبين لك بالسيجي هنا. ارتياح شعبي في العراق لقرار وزير الاعلام اللبناني قرداحي رفض الطلب السعودي بالاستقاله. يعني وزير لبناني طلع برنامج كويتي والسعوديه تريد يستقيل وهو رافض. الشعب العراقي ليش مرتاح؟ ليش؟ يعني انت تمشي هسه بالشارع تلقى ناس تقول اوف قاعد امورنا حصان يا الله يابا. ليش؟ وزير الاعلام اللبناني رفض الطلب السعودي بعد برنامج كويتي. اوف والله العظيم، شو علينا؟ شو العلاقه؟ ليش مرتاحين؟ انت مرتاح؟ منو مرتاح؟ انه ارتياح شعبي. شو هالتيهان هذا اللي بكل شيء؟ قناه الانوار لو داقين الباب على الجوارين ولا هالاستفتاء مالتكم. خليكم ويانا. اهلا بكم مشاهدينا في الجزء الثالث من حلقه اليوم، وضيف حلقه اليوم المفاجاه الخبير القانوني الاستاذ طارق حرب. دا تسمع التصفيق استاذ طارق؟ الله يسلمك ويحفظك ويبارك فيك. الله يسلمك، شرفتنا ونورتنا، واليوم عندنا هوايه سوالف نريد نحكي وياك، فنبلشها. شكرا اول شيء لانه جيت، وشكرا لانه انت موجود ويانا اليوم. وانا اقول لحضرتك بارك الله بك، انا فخور بك وفخور بكل واحد متألق اعلاميا ومتألق ثقافيا. يعني جماعة السياسة مع الأدب مع العلم مع الفلسفة مع التصوف، وهي أمور قلما إنسان يتوكل عليها، لا سيما وأن العرب كانت تقول، يقول أصابت أمك حين أسمتك أحمدا، فأنت أحمد ومحمود ومحمد عند اسمك.
لذلك قيل جنابك دعاهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. احنا ندري بيك انت، احنا يعني من ال57 احنا نسمع آرائك القانونية ونعرف الله يحفظك ويسلمك، وندري انه انت خريج ب69 خريج قانون نعم، صار لك 33 سنة محامي، فشنو رأيك اليوم نغني انا وياك بهالمناسبة؟ خير الغناء غناء الصوفية. ليش ما نغني الجيش سور للوطن انا وياك؟ الله الله بارك الله بك، انت صاحب عقل وطني وقلب عراقي. يلا. شربت من ماء الفراتين وازدهوت بأرض الرافدين، فلذلك تميل الجيش سور للوطن يحميه أيام المحن، أرواحنا أموالنا تبدى له بلا ثمن الجيش